السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه البارتي 2 من شابيتر نيميرو 4 اللي غادي نتعرفوا فيها على لي بروبريتي شيميك دي زاتوم. بالنسبه لي بروبريتي شيميك ديال واحد لاطوم راه ديما كيكونوا متعلقين لينا بلا كوش دو فالونس ديال هذيك لاطوم. اول حاجه اللي غادي نشوفوا هي واحد لا ريغل اللي مهمه بزاف واللي تنسميوها لا ريغل دولوكتي. بالنسبه لو برانسيب دو لوكتي شنو تيقول لنا؟ تيقول لك ان اتوم فارياجي يعني gagner ou perdre des électrons de façon à avoir comme structure électronique externe celle des gaz rares le plus proche. يعني انت عندك واحد لاطوم، هاد لاطوم الا بغات تغياجي يعني الا بغات تدخل في واحد الرياكسيون خصها تفقد ولا تكتسب دي زيليكترون، فوالا حتى يولي عندها لا ستركتور لا كوش دو فالونس ديالها تولي بحال ديال لي غاز غاغ. بالنسبه لي غاز غاغ اللي عرفنا قلنا لا فامي ديال لي غاز غاغ هما هذا، عندنا هنا الهيليوم قلنا لا كوش دو فالونس ديالو راها مختلفه على لي زيليمون الاخرين اللي جاو من وراه. يعني الهيليوم قلنا عنده لا كوش دو فالونس ديالها هي 1 اس 2. بالنسبه لهاد لي زيليمون كاملين شنو هي لا كوش دو فالونس ديالهم؟ هي ان اس 2 ان بي 6. يعني لا كوش دو فالونس ديالهم راها ساتوري. الا درنا واحد ريبريزونطاسيون مثلا هذه كيفاش غتكون؟ تكون عندنا دو زيليكترون 1 2 فوالا راه ساتوري. بالنسبه لهاد لا كوش دو فالونس الا درناها على شكل دي كاز فوالا غتجينا على هاد الشكل. هادي لا سوكوش اس، هادي لا سوكوش بي، عندنا فيها 3 اوربيتال. هنا عندنا 1 2. بالنسبه لهنا عندنا 1 2 3 4 5 6 فوالا. يعني انها ما تقدر هاد لاكوش اكسترن ديال لي غاز غاغ راها كتكون ساتوري. دابا رانا ناخدو واحد ليليمون، ناخدو اليمون من الكولون 1 من هذا، يعني الكولون ديال لي زالكالين. هنايا ناخدو مثلا البوتاسيوم كا. بالنسبه لكا الزد ديالو ايكالا 19. الا درنا لا ستركتور الكترونيك غتجينا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 1 2 2 4 6 10 12 18 19 فوالا. دابا هادي مزيانه، يعني الا خدينا لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي. بالنسبه لهاد البوتاسيوم شنو هي الغاز غاغ اللي قريب ليه؟ اللي قريب ليه هو هذا تقريبا راه لارغون. هنا عندنا النيون. بالنسبه لهاد لارغون راه عنده هاد لا ستركتور هادي، يعني لا كوش دو فالونس ديالو كتكتب على هاد الشكل. يعني شنو خصو يدير هاد البوتاسيوم؟ خصو يفقد واحد الالكترون، يعني خصو يفقد هذا، وبالتالي شحال غتبقى عنده هنا؟ تبقى عنده زيرو، يعني هادي ما بقاتش هاد السوكوش، وبالتالي غتحول ليه لا كوش دو فالونس ديالو غتولي هي هادي. دابا الا ولات عندنا لا كوش دو فالونس هي هادي، يعني راه ولات كتكتب على شكل ديال لي غاز غاغ، وبالتالي هذا غيرجع عنده واحد البليس هنا. داكشي علاش تنقولوا بان لي زالكالين الا بغاو يغياجيو كيفقدوا الكترون، يعني كتولي هنايا لي زالكالين كيتكتبوا لنا على شكل اكس بلس الا بغات تغياجي. راه نشوفوا دابا لي زالكالين هيتيرو. ناخذوا مثلا الكالسيوم، واحد البوتاسيوم، يعني الكالسيوم شحال؟ بالنسبه للكالسيوم الزد ديالو ايكال 20، يعني هنايا عندنا 19 في البوتاسيوم، الكالسيوم غتكون عندنا 20 فوالا. يعني 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 باش نوصلو 20. دابا لا كوش دو فالونس هي هادي. بالنسبه للغاز غاغ اللي قريب ليه هو هذا هو اللي قريب ليه تقريبا بزاف لاغون، يعني عندو هاد لا ستركتور. شنو خاص يدير هاد ليليمون؟ يعني خصو يفقد جوج ديال لي زيليكترون. غادي يفقد لنا جوج ديال لي زيليكترون، بالتالي ما غيبقاش عنده هاد السوكوش، يعني الكوش كامله غتمشي. شنو غادي يدير؟ غادي تبقى عنده لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي،
وإلا بقات عندو هاد لاكوش دو فالونس يعني راه خص تكون هنايا دو بليس. داكشي علاش تنقولو بأن لي زالكالينوتيغو خصهم يفقدو جوج ديال لي زيليكترون عاد عندهم لا بوسيبيليتي باش يدخلو في واحد الرياكسيون. هادشي تيخص دابا البلوك اس. بالنسبه للبلوك دي هادشي لا ريغل دو لوك دي مكطبقش عليه. يعني غادي ندوزو دابا للبلوك بي. ناخدو دابا واحد ليليمون اللي هو الالومنيوم. مثلا هنايا من البلوك من البلوك بي من الكولون 13 يعني لا فامي دي بور. إلا خدينا الالومنيوم الزاد ديالو ايكال ا 13 يعني غتعطينا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس عفوا هنايا 3 اس 2 3 بي 1. هادي هي لاكوش دو فالونس ديالو هي هادي. شنو خصنا نديرو؟ يعني خص تولي عندو ديال الغاز غار اللي قريب ليه. الغاز الغار اللي قريب ليه هو النيون. النيون علاش تيتكتب على 1 اس 2 1 بي 6 يعني هنا قلنا 1 ايكال 2 حقاش دوزيام بيريود يعني 2 اس 2 2 بي 6. هادي هي لا كوش دو فالونس ديالو. وبالتالي الا جينا هنايا شنو خصو يدير؟ خصو يفقد 3 الكترون يعني غادي يفقد هذا اللي هنايا في البي واحد وغادي يفقد هاد الجوج يعني غادي يبقاو ليه هنايا 0 0. بالتالي هادي راه مبقاوش. هاد الكوش 1 ايكال 3 غادي تمشي. شنو غادي يبقى ليه؟ غادي تبقى ليه هادي هي لاكوش اكسترن. وبالتالي شحال خصو يفقد؟ خصو يفقد 3 الكترون 3 بليس. داكشي علاش لا فامي دي بور كامله كتكتب لنا على شكل اكس 3 بلس. بالنسبه دابا لهاد الكولون غادي نخدمو على واحد ليليمون اللي هو الجيرمانيوم اللي تدخل لنا في لا فامي دي كربون. يعني الجيرمانيوم جي او زد ديالو ايكال 32 يعطينا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي 10 4 بي. هنايا شحال عندنا؟ يعني قلنا حتى الدي يعني تتكون هادو 20 اللي قبل زادت عليهم الدي يعني تولي هي 30 30 شحال بقات خاصنا؟ خاصنا 2. يعني هنا لاكوش دو فالونس ديالنا كتكتب على هاد الشكل. شنو تنديرو هنا؟ عندنا 3 دي 10 ساتوري يعني غادي نرجعوها غتكتب لنا على شكل يعني هاد 3 دي غادي نرجعها لهنا غتولي ليا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 3 دي 10 يعني كنجيبها عند الكوش ديالها. ها هي عندي 3 اس 2 3 بي 6 3 دي 10 وعاد غنكتب 4 اس 2 4 بي 2 فوالا. يعني هنا هاي هادي هي لاكوش دو فالونس ديالي. هنا شنو خص يدير ليليمون ديالي؟ يعني خصو يفقد هاد 4 ديال لي زيليكترون باش تولي عنده هادي ديال لي غاز غار. ولا كاينه طريقه اخرى يعني شنو خصو يدير؟ يعني خصو يكتسب دي زيليكترون فوالا. حيت الا خديتي ودرتي واحد الريبريزونطاسيون بار دي كاز هكا هادي هي ديال هاد لاكوش دو فالونس نديروها. غادي تعطينا هادي فيها الكترون فوق هادي لتحت 1 2 فوالا. هذه هي لا ريبريزونطاسيون. يعني سواء اما نحيد هاد 4 ديال لي زيليكترون ولا نكمل نزيد 4 ديال لي زيليكترون. عندي 1 2 3 4 5 6 يعني اما نزيد ولا نقص 4 ديال لي زيليكترون. داكشي علاش لا فامي دو كربون اما كتكتب ليا على شكل ديال اكس 4 بلس تفقد 4 ولا كتكتب ليا على شكل اكس 4 موان. يا اما تكتسب 4 يا اما تفقد 4 ديال لي زيليكترون باش تولي عندها لاكوش دو فالونس. يعني الجيرمانيوم كيفاش غادي يولي؟ حيدو هادشي هنايا غادي تولي عندي زعما يعني هنايا غيولي عندي جيرمانيوم يعني اما 4 بلس وغتكون لاكوش دو فالونس ديالو هي 4 3 عفوا غتولي عندنا 3 اس 2
3 بي 6 في لاكوش دو فالونس ديالو، ولا غادي تكتب ليا على شكل ديال الجيرمانيوم 4 موان، وغادي تجي لاكوش دو فالونس ديال لا ستركتور هي هادي، غتجينا 4 اس 2 4 بي 6. فوالا. بالنسبه لليليمون اللي تابع عندنا الجيرمانيوم في هاد الكولون، عندنا لا اس. لا اس شحال فيه من الكترون، يعني الزاد ديالو شحال كتساوي؟ هنا عندنا في الجيرمانيوم عندنا 32، يعني هذا 33، يعني اس. هنا شنو غادي ندير؟ غادي نجي غنزيد غير واحد الالكترون هنايا، هاد فاش كانت 2 غتولي 3. فوالا. هنا دابا الا جيت حتى هو لا ستركتور، يعني هاد لا سوكوش 3 دي 10 راه ساتيغي، غادي نرجعها لهنايا، يعني شحال غتولي ليا؟ غتولي ليا لا كوش دو فالونس هي 4 اس 2 4 بي 3. مزيان. بالنسبه لليليمون ديالي شنو غيدير؟ يعني الا بغا تولي عنده لا كوش دو فالونس ديال الكازغاغ اللي حداه، يعني خصها تكون عنده، هذا ما بقيتش عاقل عليه. المهم غتجينا حتى هي على هاد ستركتور، يعني غتكتب لنا على هاد ستركتور، حيت هادو كاملين كيتكتبوا على شكل، على لا كوش دو فالونس ديالهم كتكتب على هاد الشكل. يعني هنا شنو خصو يدير؟ يعني خصو الساهله يا اما يكتسب، شحال خصو يكتسب؟ يعني هنا عندنا 2 بلس 3 هي 5، شحال خصو يكون عنده؟ خصو يكون عنده 8 في هاد لا ستركتور باش يكون ساتوري، حيت قلنا تكتب على هاد الشكل 1 2 1 2 3 4 5 6. فوالا 6 بلس 2 هي 8، هادو هما اللي خصهم يكونوا في هاد لاكوش دو فالونس. هنا شحال عندنا؟ 4 اس 2 4 بي 3، يعني شحال عندنا؟ عندنا 5، يا اما يكتسب 3 ولا يفقد هاد 5. السهله هي يكتسب هاد 3، يعني غادي تولي عندنا اس شنو 3 موان. فوالا، يعني غتولي ستركتور الكترونيك ديالو غتولي تكتب لنا على هاد الشكل، غيولي 4 اس 2 4 بي 6. يعني هنا لا فامي دازوت ان شنو خصها دير؟ خصها تكتسب 3 الكترون. هادو كاملين اللي كاينين في الكولون ديال لازوت. بالنسبه دابا نشوفوا لي كاركوجين، يعني لا فامي دوكسيجين. بالنسبه لا فامي دوكسيجين غادي نخدموا على الاكسجين. الا خدمنا على الاكسجين الزد ديالو ايكال 8، يعني غتكتب لنا على شكل 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 4. هنا لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي، يعني شنو خصو يدير؟ يعني هذا خصو اما يفقد هاد 6 ديال لي زيليكترون اللي عنده في لاكوش دو فالونس، ولا يكتسب 2 باش تعمر لنا لاكوش دو فالونس. السهله هي انه خصو يكابتي لنا واحد 2 زيليكترون، يعني غتولي عندنا 2 موان زاد راه ديما ما كتغيرش كاع 8، يعني شحال غترجع لنا؟ غترجع لنا هي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6. فوالا انا رجعت لاكوش دو فالونس ديالو على هاد الشكل، يعني لاكوش دو فالونس ديالاش؟ ديال النيون، حيت هو اللي قريب ليه. هاو فين هذا، يعني كيتكتب على هاد الشكل، خصها ترجع على داك الشكل. هنا راه كاملين هاد لي كاركوجين خصهم يكتسبوا عفوا 2 ديال لي زيليكترون. هنا عندنا الاكسجين وعندنا هنا الفليور. نخدموا على الفليور، ولا نخدموا مثلا غنخدموا على الكلور، نخدموا على سي ال، راهم كيف اللي خدمنا عليها غتعطينا. هنا سي ال الزد ديالو ايكال 17 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي. هنايا عندنا 2 2 هي 4 6 10 12 شحال بقات لنا؟ بقى لنا 5. كوش دو فالونس ديالنا هي هادي. حنا عارفين لي زالوجين كاملين كيتكتبوا لنا على هاد الشكل 1 اس 2 1 بي 5، يعني شحال خصهم يديروا؟ خصهم يكتسبوا ولا يفقدوا؟ يعني ما يمكنش يفقد 7 ديال لي زيليكترون بزاف،
خصو يكتسب الكترون. وبالتالي غترجع لنا لا ستركتور ديالو هي سي ال موان، يعني سي ال موان غادي نكتبو سي ال موان زد ايكال 17 ما كيتغيرش لنا الزد 1 اس 2 يعني 1 اس 2 كذا 3 اس 2 3 بي 6. يعني هنا خص لي زالوجين خصهم يكتسبوا واحد الالكترون الا بغاو يدخلوا ليا في واحد الرياكسيون. بالنسبه لي بروبريتي اول حاجه غادي نشوفوا هو الغايون اتوميك كنرمزوا ليه ار. شنو هو الغايون اتوميك؟ سي لا موitié de la distance entre deux atomes liés par une liaison simple. يعني عندنا واحد جوج ديال لي زاتوم مثلا هنا عندنا واحد ليزون بيناتهم، لا مواتيي ديال هاد لا ليزون راه هي ار. يعني هنا عندنا ار وهنا عندنا ار. هذا هو الغايون. بالنسبه للغايون اتوميك كيفاش كيتغير لينا في الطابلو بيريوديك؟ الا كنا سور اون بيريود، يعني الا كنا غاديين هكا، الا كان عندنا زد اوغمونت يعني لو نيميرو اتوميك شنو غادي يكون عندنا؟ الوغ غنرجع سي زد اوغمونت، الا بغا اوغمونتي زد يعني خصنا نمشيو هنايا، الا كانتي اوغمونطا زد الوغ ار ديميني. يعني الا بغات تكبر ار خصنا نجيو هكا. يعني الغايون اتوميك ار في الطابلو بيريوديك راه كيكبر لينا هكا، يعني كيمشي من الصغير للكبير. قد ما زاد كتزاد في البيريود قد ما ار غاديه وكتنقص. بالنسبه الى كنا دابا سور اون كولون، الا كنا في واحد الكولون يعني سي زد اوغمونت الوغ ار اوغمونت. بالنسبه في الكولون انت تتزاد زد كتزاد هكا، يعني كنبداو هابطين هكا وكتبدا زد تزاد، يعني ان الغايون اتوميك كيبدا يتزاد معاها. الا كنا في كولون كنا في بيريود الا تزادت زد ار كتنقص، وبالتالي ار الغايون اتوميك غادي يكون في الطابلو بيريوديك كيتزاد على هذا الشكل. الا خدينا هادو بجوج يعني غادي يكون عندنا هكا. كاين شي حالات خاصه مثلا بحال هنايا، الا خدينا هاد لابارتي هادي الا كنا هنايا راه قد ما كنبداو غاديين هكا قد ما الغايون اتوميك كيبدا يتزاد. فوالا، يعني هادي الغالبيه ديال الطابلو بيريوديك كتكون هكا، الغايون اتوميك كيتزاد هكا وكيتزاد هكا وكيتزاد هكا. لكن الا كنا هنايا فهاد لابارتي الغايون اتوميك كيتزاد هكا. بالنسبه للحاجه الثانيه اللي عندنا هي لينيرجي ديونيزاسيون، ولا كنسميو ايضا بالبوتونسييل ديونيزاسيون. كيف شنو هي لينيرجي ديونيزاسيون؟ C'est l'énergie nécessaire pour arracher un électron de valence d'un atome à l'état gazeux. يعني في l'état gazeux مثلا تكون عندنا واحد لاطوم هكا، مثلا هنا عندنا 2 الكترون، هنا عندنا مثلا 4 الكترون. هنا هذه هي لاكوش دو فالونس ديالنا في هاد لاطوم. الا بغينا نحيدو واحد الالكترون شحال غيخصنا في الانرجي؟ يعني تنسميوها لينيرجي ديونيزاسيون. باش نحيدو واحد الالكترون ديك لينيرجي ديونيزاسيون الا كنا في واحد بالنسبه للطابلو بيريوديك كامل سور اون بيريود، يعني في الليل سي زد اوغمونت راه حتى لينيرجي ديونيزاسيون ولا البوتونسييل ديونيزاسيون اوغمونت. الا كنا في واحد سور اون كولون si Z augmente, alors l'énergie d'ionisation diminue. يعني إلا كنت في واحد البيريود يعني في الليل هكا
راه الزاد كتزاد ليا، يعني انا غادي الزاد كتزاد. الا كانت الزاد كتزاد في هاد البيريود راه لينيرجي ديونيزاسيون حتى هي كتكبر، وبالتالي غتكون عندنا على هاد الشكل لخصوها هكا انرجي ديونيزاسيون. الا كنا في البيريود يعني لينيرجي ديونيزاسيون راه كتزاد. الا كنا في الكولون العكس، الزاد كتزاد، يعني حقاش حنا في الكولون يعني الزاد كتزاد هكا، لينيرجي ديونيزاسيون كتزاد هكا، وبالتالي غتكون عندها في هذا الاتجاه. الا خدينا هادو بجوج زدينا بيناتهم غتكون هكا. بالنسبه للرياكسيون ديونيزاسيون يعني كتكون عندنا واحد لاطوم ليطا غازو اكس بلس هذيك لينيرجي ديونيزاسيون اللي كنسميوه البوتونسييل ديونيزاسيون. شنو كيعطينا؟ كيعطينا واحد ليون اكس بلس، يعني راه فاقد واحد الالكترون بلس هذاك الالكترون اللي فقد ان الالكترون. فوالا هذه هي الرياكسيون باش ممكن تفهموا هاد لينيرجي ديونيزاسيون. بالنسبه للبروبريتي الثالثه اللي عندنا هي لافينيتي الكترونيك، يعني العكس ديال ليونيزاسيون. ليونيزاسيون قلنا كتفقد واحد الالكترون، بالنسبه لافينيتي الكترونيك هي قابض ديلكترون. شنو هي لافينيتي الكترونيك؟ ديك سي لينيرجي ديجاجي لورسك سيت اتوم كابت ان الكترون. يعني فاش يكون عندنا واحد الالكترون، واحد لاطوم عفوا ليطا غازو، غادي يكتسب لنا واحد الالكترون بلس ان الكترون، يعني شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ليون اكس موان في ليطا غازو بلس هذيك لافينيتي الكترونيك، يعني بلس هذيك لينيرجي. بالنسبه لهاد لافينيتي الكترونيك كيفاش كتغير ليا في طابلو بيريوديك؟ الا كنا سور اون بيريود يعني في واحد اللين زد كتكبر، يعني لافينيتي الكترونيك حتى هي اش كدير؟ كتكبر. الا كنا في الكولون زد كتكبر، لافينيتي الكترونيك كتصغر، يعني كتطلع في اتجاه الاخر، يعني لافينيتي الكترونيك كتمشي لنا هاك ديميني، يعني قد ما كتزاد الزاد هكا قد ما لافينيتي الكترونيك اش كدير؟ كتصغر. وبالتالي لافينيتي الكترونيك في الطابلو بيريوديك غتجينا على هذا الشكل، يعني غتزادنا في هذا الاتجاه وغتزادنا في هذا الاتجاه، وإلا جمعناهم بجوج غتزاد لنا هكا، يعني بحال لينيرجي ديونيزاسيون. بالنسبه لاخر حاجه هي ليلكترونيغاتيفيتي. ليلكترونيغاتيفيتي مهمه بزاف وغادي نشوفوها في لابارتي ديال لي ليزون شيمي اللي غادي ندخلوا ليها ان شاء الله، حقاش هي شابيتر الاخر تقريبا غادي نشوفوا فيها ليلكترونيغاتيفيتي، غادي نشوفوها بزاف. بالنسبه للالكترونيغاتيفيتي شنو هي؟ ديك سي لو بوفوار داتيري ان الكترون بار ان اليمون، يعني واحد ليليمون فاش يبغي يدير واحد ليزون مع واحد ليليمون خصهم يكونوا عندهم، يعني كيتميزوا لنا بجوج بواحد الالكترونيغاتيفيتي. اللي عنده الالكترونيغاتيفيتي كبيره كيجر الالكترون ديال الاخر، وبالتالي كيدير معاه واحد الليزون. مثلا اول حاجه نهضروا بعدا على الالكترونيغاتيفيتي كيفاش تتغير في الطابلو بيريوديك. الا كنا سور اون بيريود يعني كنا هنايا في الليل، شنو زاد اوغمونت الالكترونيغاتيفيتي كنرمزوا ليها بهذا الرمز ديال كسي، ها هو، يعني الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. الا كنا في واحد الكولون زاد اوغمونت يعني كتمشي لنا هكا، زاد كتمشي لنا هكا، الالكترونيغاتيفيتي كتبدا غاديه وكتصغر، يعني زاد ديميني، عفوا الالكترونيغاتيفيتي سي ديميني. الا مشينا للطابلو بيريوديك يعني غتجينا هكا، زاد غادي يجينا الالكترونيغاتيفيتي في الاتجاه تكبر وكتكبر في هذا الاتجاه وكتكبر في هذا الاتجاه، يعني بحال لافينيتي الكترونيك بحال لينيرجي ديونيزاسيون. يعني لينيرجي ديونيزاسيون لافينيتي الكترونيك الالكترونيغاتيفيتي راهم كيتغيروا لنا كيف في الطابلو بيريوديك. بالنسبه للغايون اتوميك في الطابلو بيريوديك يعني كيكون العكس ديالهم. بالنسبه للالكترونيغاتيفيتي كيفاش غادي تفهموها؟
مثلا شنو هو ليليمون لو بلو الكترونيغاتيف؟ الا درنا هكا يعني غادي يكون هو الفليور. الفليور هو البلو الكترونيغاتيف. غادي ناخدو معاه واحد لاطوم اللي هي لاطوم ديدروجين مثلا، حيت هي قل منه في الالكترونيغاتيفيتي. الا مشينا هكا شو هو فين كاين وشي هي فين كاين. فوالا هاد الجوج هادو غادي يديروا بيناتهم، ممكن يديروا بيناتهم واحد الليزون. المهم هذا عنده 3 دوبلي ليبر وعنده واحد الالكترون هنايا، ياك؟ هاد الالكترون اللي عنده هنايا يقدر يدير به واحد الليزون مع هاد الهيدروجين. الهيدروجين عنده الكترون واحد. هادشي راه غادي نشوفوه، ما تيهمكمش دابا هادشي منين جا. غادي نوريكم كيفاش كنخرجوا هاد لي دوبلي ليبر وكيفاش نخرجوا هاد لي زيليكترون سيليباتير. هنا عندنا الكترون. الفليور شنو غادي يدير؟ عنده واحد الالكترونيغاتيفيتي كبيره، يعني غادي يقدر يجر هاد الالكترون ديال الهيدروجين، يعني يقدر يدير معاه واحد الليزون. هذيك الليزون يعني غادي يكون عندنا النياج الكترونيك ديال الهيدروجين غادي يهرب هنايا، غادي يهرب عند الفليور. في حين ان الفليور يقدر النياج الكترونيك اللي داير به يقدر ما يتاثرش. في الاول مثلا يقدروا يكونوا بجوج هكا، هذا عندو الالكترونيغاتيفيتي كبيره، هذا عندو الالكترونيغاتيفيتي صغيره. فاش غادي تزداو هكا هذا ما غاديش يبقى، هذا النياج هذا غادي يولي بحال هكا، وهذا غادي يكبر هكا. يعني بحال غتقول لي دو زيليكترون غادي يوليو لنا هنايا. في الحاله ديال كانوا واحد جوج ديال لي زاتوم كيف مثلا اتوم دو فليور مع واحد لاطوم دو فليور عنده واحد 3 دوبلي ليبر، عندهم واحد الالكترون دو فالونس هنايا، يعني هادو باش يديروا بيناتهم واحد الليزون عادي غادي يديروا بيناتهم، وحتى واحد ما غادي ياثر على الاخر، يعني غادي يكون بحال شكل ديال التعادل، ولي زيليكترون غادي يجيو هنا الوسط، يعني النياج الالكترونيك ديالهم غيولي مشترك بواحد الطريقه متعادله، ما غاديش ياثر واحد على واحد. فهنايا العكس، هذا الالكترونيغاتيفيتي ديالو كبيره، هذا الالكترونيغاتيفيتي ديالو صغيره شويه.